في كل مجال بقى، سواء في الدراسة أو في الشغل أو في الحياة العامة، بنتعلم حاجة من بعض، وبنحاول برضو إننا ننقل خبراتنا لبعض. بس يا ترى بقى لو طبقنا ده على الكورة، الأهلاوية هيكونوا اتعلموا إيه من النادي الأهلي، والزملكاوية هيكونوا اتعلموا إيه من نادي الزمالك؟ أهلاوي ولا زملكاوي؟ اهلاوي. الحاجة اللي اتعلمتها من الأهلي؟ حاجه اتعلمتها من الاهلي روح رياضيه. والله بعمل بساعد اخواتي في البيت والله وكده. اتعلمت من نادي الزمالك، اتعلمت التشرد. بص، اتعلموا بس من اول حاجه الاخلاق، يعني قبل اي لعب نفسه الاخلاق. الأهلاوية اتعلموا إيه من الزملكاوية؟ حلوه الحته دي. ما اتعلموش حاجه، هم متعلمين كل حاجه. الأهلاوي ولا الزملكاوي؟ زملكاوي. إيه الحاجة اللي اتعلمتها من الزمالك؟ حب الكيان يعني. الحاجة اللي اتعلمتها من النادي الأهلي؟ النادي الاهلي لا، ما اتعلمتش حاجه من النادي الاهلي. لا صراحه، هو الوايت نايتس وجمهور الزمالك طول عمره احسن جمهور في الدنيا طبعا، احنا اللي بنعلم الناس مش احنا اللي بنتعلم منهم. طب عايز الأهلاوية يتعلموا إيه من الزملكاوية؟ حب النادي، يعني هم دايما بيحبوا الثلاث نقط اكتر من اي حاجه تاني. اهلاوي. إيه الحاجة اللي اتعلمتها من النادي الأهلي؟ الوفاء والحب النادي اتعلمت إيه من الزمالك؟ لا، الزمالك ده ما فيهوش حاجه تتعلم منه اصلا. اتعلمت إيه من نادي الزمالك؟ لا، ماليش في الزمالك خالص. خالص؟ الأهلاوية يتعلموا إيه من الزملكاوية؟ ما يتعلموش حاجه، هم اللي يتعلموا منهم. عايز الزملكاوية يتعلموا إيه من الأهلاوية؟ كل حاجه، اللعب وكله، ما يأننوش. إيه؟ ما يأننوش، يعني ما يلعبش لوحده. أهلاوي ولا زملكاوي؟ لا، اهلاوي. إيه اللي اتعلمته من النادي الأهلي؟ لا اكيد طبعا الشرف، يعني هو نادي شريف جدا، هو نادي بيلعب. اتعلمت إيه من نادي الزمالك؟ لا مش انا بقى، ده مش زملكاوي. اتعلمت ايه منه؟ حرقه الدم. وأنتوا مش بتتغلبوا يعني؟ لا اكيد بنتغلب، بس بالنسبه للتعامل بقى في النقطه دي بيبقى بيهيسوا كام قرن كده على ما يرجعوا بقى لاصلهم، ان هم تعبانين اصلا، يعني حاسس ان هو اصلا داخل من قبل ما يدخل الملعب مغلوب، فيروح شادد وراه ومروح. او اصلا الفيفا حاطه قانون اول تلت ساعه فرقه ما جاتش خلاص ترجع تنزل حتى 6 نقط، يعني تخرج من الدوري اصلا كده خلاص. بس عشان أنا مش عارفة أرد عليك وكلامك جارح، مش عارفة. الزملكاويه. لا، هو المفروض كل فريق يتعلم من التاني التعاون. أنت اتعلمت إيه من النادي الأهلي؟ لا، ما اتعلمتش حاجه الصراحه خالص؟ لا، مفيش. عايز الأهلاوية يتعلموا إيه من الزملكاوية؟ يعني التسامح، ان هو مثلا لو خسر ما يقعدش بقى يشتم ومش عارف ايه وكده. اتعلمت إيه من النادي الأهلي؟ الوصول للهدف والطموح. اتعلمت إيه من نادي الزمالك؟ الصبر. دي أحلى حاجة، ده مفتاح الفرج. لا، ما هو كتير قوي. نفسك الأهلاوية يتعلموا إيه من الزملكاوية؟ اتعلموا الروح الرياضيه، مفيش بقى، ما عندهمش كده. الأهلاوية عندهم روح رياضية؟ اكيد طبعا. سلام. كتير قوي. اتعلمت إيه من النادي الأهلي؟ اتعلمت مثلا ان احنا الصبر والقوه، وان احنا ممكن لغايه اخر دقيقه نجيب جون، ودقيقه 90 موضوع الدقيقه 90 ده بيفرق معانا قوي. مفيش، هم الاهلاويه يعني كويسين، مش محتاجين ان هم يتعلموا حاجه من نادي الزمالك. الاهلاوي طبعا. اتعلمت إيه من النادي الأهلي؟ اتعلمت حاجات كتير، الالتزام، الاصرار. عايز الزملكاوية يتعلموا إيه من الأهلاوية؟ روح الفانيلا الحمراء. هو الاهلي كيان خلاص. اتعلمت ايه من النادي الاهلي؟ اتعلمت ان انا ولائي للكيان خلاص. الاهلي فوق الجميع، حتى ده شعارنا، الاهلي فوق الجميع. اتعلمت إيه من نادي الزمالك؟ اللي انا دايما ما احلمش ابقى المركز الثاني. عايز الزملكاويه يتعلموا ايه من الاهلاويه؟ عايز الزملكاويه يبقوا رجاله في المدرجات قوي زي الاهلاويه. مدرجات؟ لا، هو في المدرجات الجماهير رجاله. مرة واحدة تشجيع ملايين. يتعلموا ايه من الاهلي بقى؟ يتعلموا يلعبوا دايما على المركز الاول. انت اتعلمت ايه من النادي الاهلي؟ اتعلمت ايه من النادي الاهلي؟ اتعلمت ان انا لازم ابقى الاول طبعا. حاجه صغيره بس، انتوا نادي كبير، ما ينفعش كل حاجه تخسروها يبقى في شماعه التحكيم، شماعه الدوله. يعني كانوا زمان يقول لك ايه، التحكيم دايما ضدنا. بعد الفتره الاخيره، الدوري الاخير اللي الزمالك خده على فكره كان فيه اخطاء تحكيميه رهيبه. انت نفسك الاهلاويه يتعلموا ايه من الزملكاويه؟ الانتماء والوفاء بصراحه. يعني حتى انا في اي حوار مع اي واحده صاحبتي اقول لها انت يا بنت اتجوزي واحد زملكاوي عمره ما يتخلى عنك. عندي سؤال لحضرتك اخير، يعني احنا البطولات اللي حضرتك بتقوليها بتاعتنا اللي احنا بنكسبها بالحكام،
دي بتاعت الدوري ولا بتاعت الكاس ولا بتاعت افريقيا؟ طيب بالنسبه